السلام عليكم. حنا متفقين باللي هاد la CAN هادي عرفاتنا شنو نقدروا نديرو، ولكن اهم حاجة عرفتنا مع من حنا في القاره. donc كان كيبان لي بانه c'est l'avantage، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. donc مزيان نستافدو من هاد الاغلاط. غير واحد le point اللي انا جاني مهم نجبدوه هو بانه حتى واحد ما كان تايق فينا. بزاف ديال les médias ديال شي بلدان كانوا دايرين بروباغندا ضدنا بانه ما نقدروش نديرو هاد le genre de compétition في هاد المستوى العالي. المغرب يقدر يبني تيرانات في وقت قياسي ب des standards اللي هما internationaux. قدرنا نحققو شي حوايج اللي je pense كان بالنسبة لينا impossible كاع يتحققوا. وخلاص، الشوفه ديال المستعمر ديما كتبقى تقول بانه impossible هاد الناس يوصلوا حتى الربع ديال داكشي. وعلاش؟ خلي الشوفه ديال الخو اللي ما كيحملكش. انا بالنسبة لي المغرب، هذا راي شخصي ديالي انايا، المغرب داير بحال داك اللي جا من التحت، درب شعبي ساكن فيه، والديه على قد الحال، تقاتل ولكن وصل à niveau محترم، ولكن كيبقى عنده داك الحنين ديال الدرب، بقى ساكن فيه، قاد الوضعية ديالو، شرى لوالديه طوموبيل وكيحاول يدير لولادو يقراهم في بلاصة مزيانه. المهم ضارب مع الوقت، ولكن بقى في داك الدرب. شرى طوموبيل حتى هو كيمشي ويجي بها، ولكن بقى في داك الدرب، وكاع ولاد الدرب ما بقاوش حاملينو، حيت ما هو منهم ما هو ما كاينش. donc automatiquement النهار كيمشي يخدم على راسو و les multinationales ويدبر على les contrats ويدير ويتقاتل هذا، ولكن في الليل كيجي يبات تما، وهما بالنسبة لهم اي حاجة كيدير راه كيعيق عليهم بها. ما كيشوفوش فيه ك icône، كيشوفوا فيه ك واحد sauvé وما عقلش عليهم. donc انا هكا بان ليا plus ou moins l'histoire د المغرب في هاد la CAN هادي. donc هادشي كيفسر بزاف ديال الحوايج اللي طراو من البداية ديال la CAN، و كلشي مضارب وكلشي كيحاول ما امكن يشوه السمعة ديال المغرب، لا فهادو ديال هوك، لا هادو ديال هوك، لا هادو ديال هوك. ماشي مشكل. انا غير حاجة وحده، بما انه بهاد les moyens اللي عندنا وبهاد المقاتلة هادي وبهاد النفس الحارة قدرنا نديرو une CAN à ce niveau-là، واحد التظاهرة اللي هي كما قلت بواحد المستوى عالمي وغير مغاربه، علاش ما نعاودوش نديرو نفس الحاجة ولكن نديروها في الصحة وفي التعليم عاوتاني غير المغاربة وغير بيناتنا، وخليهم هما كينقروا وخليهم يديروا البروباغندا ديالهم، وديك الساعة نتبعوا الكذاب حتى لباب الدار. هادشي اللي كاين، هادشي اللي بان ليا، وديما مغرب، الله الوطن الملك. المسامحة راه غادي نوضوا واحد القوم هنا في الكومونتيرات وغيبداو يديروا ديك الكلمة اللي كيعرفوها بوحدهم يقولوها. المهم راكم عارفينهم، ما تسوقوش لهم. السلام عليكم.